نخليكم هكاك شوية مع اجواء شتويه. راني نمونتي في الفيديو والاجواء ما شاء الله غير خير ان شاء الله. اسمعوا. السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم الى فيديو جديد، روتين جديد. اليوم ما على باليش كيفاه نقول لكم، يعني متنوع، درت لكم شوية قضيان، شوية تنظيف، شوية يعني درت لكم تشكشوكه تاع القرعة ما شاء الله. دوك تدخلوا الى انا نغسل في la plante ديالي كي نوض الصباح. الحاجة الاولى سمعوا الغيث ما شاء الله، امطار خير باذن الله. الله يبارك. المهم كي نوض الصباح انا لازم les plantes ديالي نغسلهم هكاك، نسقيهم، نتهلا فيهم. les plantes هما النباتات يعني يعطيو الحياة. باه نروح نفطر، يعني باه نبارطاجي معكم الفطور ديالي تاع الصباح. قلت لكم des fois ندير فطور صحي هكاك، على بالكم هكاك كي تبداي تكبري هكاك شوية في السن لازم تتهلاي في روحك. الماء والزنجبيل مع الزيتون مع la tisane مع قهوة كحلانه ما نفرطش فيها. اذا عندك فاكهة اسمعوا، يعني امطار ما شاء الله، راني حليت التواقي ويدخل لي واحد الاكسجين ما شاء الله. المهم طاقة ايجابية باذن الله، امطار خير. وندير هكاك الكسرة بالقمح مع جلجلان وزيت الزيتون. المهم انا اكل صحي، des fois نبارطاجي معكم هكاك اكلات صحية في الصباح. هذاك الزنجبيل نرابي في الماء، اكني وليني كنخدم هكا des fois الفطور الصباح نعاون داك ناس تيمغور كنخدم تكايا شوية ريجيم، ماكله صحية surtout الصباح. المهم تزرما شوية المقتطفات la vidéo خما تشكشوكا la courgette، يعني تحمل اختصاص رنيغ خما شوف الروتين هكا ديال المولود يونينا صحة المولود نون. المهم درت الطمينه تاع المولود، خما الطمينه تاع المولود ونتفكا هكا الرابطين سمتي déjà parce que كنخدم la même recette وتشونجي غالا. راكم تشوفوا la plante ديالي غسلتها وسقيتها وحطيتها في الطاقة هكاك en face في الكوزينة باش كي نطيب نشوف la plante ديالي. انا محبة les plantes ما نقدرش نستغنى عليهم. شريت اللفت باش ندير رشته المولود، dommage ما درت حتى حاجة، درت غير فال كيما نقولوا فال صغير هو الطمينه. نخليكم الرابط، يعني انا الطمينه ديالي ما نبدلهاش. المهم بنينه بنينه، ديروا المناسبة ديالكم ولا الزيادة ولا. المهم نخليكم الرابط. قضيت هكاك قضيان خفيف صباح بعد ما استقهويت tout ça، بعد ما شربت قهوة الفطور ديالي قضيت ونظمت كامل القضية ديالي في les sacs هكاك en plastique. وقبل ما ندير هذوك les sacs في الفريجيدار la caisse هكاك خلوها هكا de côté، parce que خطره تخسر لكم ولا ديروها خاصة في السخانه تخسر لكم القضية اللي توفر لي. يعني كيما la courgette انا عندي، كيما زروديه عندي هكاك كمية تاع الخضرة نحيهم هكاك، ما نمسحهم ما نغسلهم نحطهم في الثلاجة. عندي ثلاجه هكاك في زايدة نحط فيها القضيان الزايد. بعد ما غسلت الثلاجة ديالي اكيد كنولي ناخذ معاك القضياني ما تخمر الشتا سلفت. المهم وتخدي ماكلي المولود يخمر حاشا الطمينه ذا الفل بالك لا غالب درت ménage وتعبت بزاف عيا خمار ménage عيا وخذي مخيرة خمار حاشا الطمينه خمار الخفاف. المهم خمار الخفاف اثن فريجدان صفطتك bien frigidaire خدمت في frigidaire. Normalement البيض ما نديروش في الثلاجة بصح انا درتو في الثلاجة. هذاك الخضرة اللي ماشي يعني بقات لي من السمانه اللي فاتت انا نديرها يا مسفوف يا نديرها يا تشكشوكه. انا خيرت ندير تشكشوكه parce que قلت لكم عييت درت ménage، انا داري كبيرة الله يبارك، درت ménage غسلت طواقي des balcons. المهم شوفوا كلشي رجع، درت ال ménage la cour ديالي كلشي رجع، الامطار الله يبارك. المهم يعني المهم كلشي نظيف. بعد ما نظمت الحالة عييت بزاف قلت ندير كاش خفيف وظريف وفلفل ما نستغناش عليه. هذاك الفلفل نحبو يعني نديرو في الفرن، نديرو غير الزيت شفتو يعني كيما نقول الامطار البركة باذن الله. انا الفلفل ديالي نديرو غير شوية زيت هكاك نحطو في الفرن يتشوالي، ما نديرو فوق الطابونه ما يخلي لي الريحة ما والو، غير تمتم يتشوى ما كاين لا ريحه لا والو. المهم هاد التشكشوكه واش ندير فيها، انا نقطع البصل بهذه الطريقة des rondelles وفلفل و la courgette اكيد هذيك القرعة، ندير الزيت يسخن، ندير هذيك البصل حتى يتقلى لي très très bien. le four لازم يكون النار هادئة، على بالكم الطياب كي يطيب فوق النار هادئة يتغير الذوق ديالو. ونزيد عليه هذاك الفلفل ونزيد عليه هذيك la courgette. انا واش درت في les épices؟ ما درت والو في les épices غير ملح. يعني بارطاجيت معكم فقط مقتطفات ديال النهار، يعني هذا normalement نهار تاع مولد النبوي الشريف، فطور خفيف وظريف صيفي نحبوه كامل. انا دائما في الصيف يعني ما نديرش ديك الجوازات والمراقي، ندير حاجة صوص هكاك خفيف وندير حاجة تاع تشكشوكه، وندير même القليان ما نقليش بزاف les frites، ما ندير السلطات، ندير نفور الخضرة، نفور. هذا الصيف نستغلوه باه نديرو شوية ريجيم. هكاك نستحفظوا بصحتنا. المهم كنوني كان خمات شكشوكه la courgette الساد المولوده ونينا المولوده سعدي ان شاء الله. اخذي مغارة عم تبارطاجي خيرا، الله غالب نعاود نخدم ال ménage وديك فرا الوقت قضيت كلش باش كتخدم. المهم خدم après، خدم après كلش، يعني après الخدمة. المهم خمر طمينه ذا الفال، خمر السفنج ذا الفال، هكا كان خمرت تشكشوكه la courgette. كانت لي يدي باش تخدمي الفاضور نسيا هاد السنة كنت تشكشوكه يعني la courgette، نخدم في الفال، نخدم la courgette، نخدم كنت نخدم غير البطاطا. المهم البطاطا تحمل غير كاس la façon هي نعاود الصيف كان نحمل toujours اين خفيف. انا درت بعد ما قليت البصل، قليت الفلفل، قليت كلش، درت هذيك القرعة اللي قطعتها دوائر، ونزيد عليهم هذا الفلفل، يعني فلفل حار مع الثوم، هرستهم هكاك، غير هرستهم هكاك بالمهرز، وزدتهم هكاك في مع القرعة ديالي، ونخلي النار هادئة، ما تمرقي ما والو، يطيبكم على الكيف. المهم ما نساش dédicace لاختي من بجاية، قالت لي ديري لنا dédicace لولاية بجاية، اختك من بجاية، هذاك قالت لي في ال message في واحد التعليق في الفيديو تاع les tartelettes. انا راني نطيب في الكسرة تاع القمح دائما حاضره، قالت لي ديري لنا dédicace. dédicace يا اختي من بجاية، مرحبا بك، مرحبا بجميع ولايات الوطن، داخل الوطن وخارج الوطن. انا تاني من بجاية، نرحب بك، نرحب بك، متابعه وفيه، اهلا وسهلا، ازولا ولتما في اللام، مرحبا يسمى la chaîne ما تعجبهم، ان شاء الله هنا عجب المحتوى البسيط هذا. كان خمام dédicace او تما دي الكاين. انا زدت الطماطم هكاك طازجه، طماطم قطعتها des rondelles، درتها فوق هذيك التشكتوكه، وغير طيب لي هاد الطماطم نفقس عليها زوج ولا ثلاثة بيضات. انا درت زوج ومن بعد زدت وحده parce que قليل، زدت وحده باش تغلب القرعة، تحب يغلبها شوية بيض باش توليكم بنينه. كما قلت لكم يعني درت غير الملح، كنوني ناخذ مغاس من بعد طوماطيش سفلى نتشكشوكاني، راني غاسني من لاليني شوية الملح، وخدم غير les épices تفغيت، كان ما شاء الله تبرت تزرم، اتزرم كي يدفى فغت، الله يبارك تعجبني ملح la vérité غالفضور اثفوك، يعني بصحتنا وبصحتكم اذا جربتوها. هكاك افكار كني افكار فقط. راكم تشوفوا في الطبسي ديالي، عمرت الطبسي باه ناكل، راني قلت باه نصور معاكم، يعني بدون بريستيج في قناتي، غير اللي كاينه نبارطاجيها معاكم بدون بريستيج، بدون يعني انتم اصدقاء القناة تقبلوني كما راني نبارطاجي معاكم، يعني وصفات جميلة ورائعة و pratique. هذه هي الطمينه اللي درتها المولد النبوي الشريف. بارطاجي معكم الرابط. انا هذه الوصفة ما نبدلهاش، درت واحد الوصفة ما عجبتنيش رجعت الوصفة ديالي. المهم بارطاجي معكم الرابط، toujours la même recette اللي نخدم بها. اكلوني على المولوده سعدي غنخدم الطمينه ونبارطاجي الرابط تتفهم كان دي صندوق الوصف la recette نطمينه ونيني على المولوده سعدي نوض ثقاره. بقاو على خير في امان الله. la vidéo ديتو ان شاء الله. بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في امان الله.